السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي اللي ان شاء الله غادي نحاول نبث فيها برامج اللي تقدر تفيد الجميع اللي عندها علاقة مع مثلا ليميغراسيون ولا شي حوايج اخرين. اليوم كنهضروا ان شاء الله على الهجرة لكندا في 2021. كت كما كتعرفوا تحتاج واحد الشروط خص الواحد توفر فيه، ولكن في هذه المرة الشروط ماشي كثيرة. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الموقع رسمي اللي هو كندا دوت سي ا. واحد الموقع رسمي يمكن لك الواحد الانسان يدفع فيه لا كونديداتور ديالو ولا المسائل ديالو باش يقدر يدخل ان شاء الله لكندا. البروغرام اللي كيتوفر اليوم في 2021 وهذا شيء ايجابي هو البروغرام بيلوت ديميغراسيون او كندا اتلانتيك. كما كتعرفوا كندا كل عام كتستقطب الجاليه والمهاجرين والناس اللي باغيين يخدموا بحال الشكل ديالنا. اليوم جبت لكم واحد الفرصه اللي سهله، ما كتطلبش بزاف ديال الاوراق، ولا كتطلب بعض الشروط مي هي ما كثيراش. ان شاء الله غادي نوريوها لكم. دونك انت كما كتلاحظوا السيت كيفاش داير، المهم لي شوا داكشي واضح، كل حاجه عندها الموضوع ديالها، كل حاجه كتكليكي عليها كتعطيك شنو كاسكو سافو دير. المهم اللي تيهمنا اليوم هو ليميغراسيون اي سيتوانيتي. هاد اللي ان شاء الله غادي نخليه لكم في الديسكريبسيون تحت. المهم نبداو ان شاء الله. كندخلوا ايميغراسيون اي سيتوانيتي، كنلقاو فيها الشرح، يعني كيشرحوا لك ما هو، كيقدموا لك ما هو كيسكو سافو دير هاد ليميغراسيون اي سيتوانيتي. يمكن لكم هكا تنافيغيو في السيت وتشوفوا كيفاش داير داكشي. بون حنا اللي تيهمنا هو ايميغري. غادي تهبطوا لتحت ان شاء الله وغتكليكوا على ايميغري. فوالا هادو سي لي نوفيل اكزيجونس بارابور كوفيد 19، يعني الشروط الجديده بالنسبه للناس اللي غادي يسافروا لكندا، الشروط المتطلبه. وهادو الشروط الخاصه بالناس ديال هونغ كونغ، حنا ما كاينينش في هونغ كونغ. هذا الفيديو تندير هاد الناس الاخص اللي ساكنين في افريقيا الشماليه، افريقيا الشماليه، جهه المغرب، الجزائر، تونس وشقنا المصريين مثلا. بون كندخلوا كما قلنا، من بعد غنمشيو لبروغرام بيلوت ديميغراسيون او كندا اتلانتيك، كنقرا عليها. من بعد باش كندخلوا للصفحه ان شاء الله كتلقاو بعض من الاختيارات، منها الموضوع على خاص على السوجي دو بروغرام بيلوت. وكنهبطوا لتحت وتنلقاو المتطلبات، يعني شنو كندا تطلب. كاين شروط الماديه انا غنطرق لها من بعد، وكاينه لي الشروط، يعني لي كومبيتونس ديالك، يعني لينغويستيك ديال اللغه، واش عندك دي ديبلوم وهذا البروغرام اللي تنوريكم ما تخافوش، راه ما تيتطلبش بزاف ديال الفلوس وبزاف ديال الشروط. هنا يمكن لكم تكليكوا على هذا الفيديو هنا اون فيديت باش تشوفوا واحد الريزومي سو فورم دو فيديو كيشرح لكم كيفاش دير البروغرام ديال كندا اتلانتيك. ندخلوا سيدي بروف دو فون باش تعرفوا شحال خصنا حنا ديال الفلوس. الا مشيتي في هذا البروغرام راك ما كتحتاجش الفلوس بزاف. انت بوغ شخص واحد 3240 دولار، هادو المتطلب الحد زعما المينيموم اللي خصو يكون عندك. مثلا الا كنت غادي تدخل في اونطري اكسبريس راك كتخلص اكثر من 12000 دولار. انا كما كتلاحظوا كاين فرق كبير، يعني الكارت تقريبا ديال داكشي. نرجعوا للموضوع ديالنا. هادو لي زيفولوشن دي كومبيتونس، يعني شنو كتعرف دير في اللغه هذه بالحق في اللغه. هادو النوعيه ديال لي ديبلوم، خاصكم واحد ديبلوم ضروري ديال اللغه، واحد الامتحان كتجتازوه ملي زعما ما كيتطلبش بزاف ديال الفلوس. كاين تي اف كندا وكاين تي سي اف كندا بالنسبه للناس اللي تيهضروا لونجلي. كاينين دوطخ تيست، وهاد لي تيست ما تيطلبوش يعني نقطه عاليه، حيت هاد كندا اتلانتيك هاد البروغرام هذا ما كيتطلبش قلنا يكون عندك زعما
خبرة عالية في اللغة الفرنسية وهذا الشيء فهمتيني. ان شاء الله نزيد نشرح لكم في الفيديوهات القادمة. كنرجعوا وهنايا عندك لي ديبلوم ليفولوشن دي ديبلوم ديتود. يعني شنو عندك في لي ديبلوم. هنايا كاين بليزيور كاتيجوري، كاين الا والبي والسي والدي. بالنسبه للبروغرام ديال كندا اتلانتيك ما كيطلبش بزاف ديال زعما يكون عندك لي كومبيتونس عاليه. يعني تقدر تكون غير كتعرف طيب، عندك ديبلوم ديال هذا تقدر تمشي تخدم تما. انفيرمي، لي زانفيرمي، الناس اللي داروا لا كويزين، الناس اللي داروا اش غادي نقول لك، الصنعه اللي عنده الحرفه فهمتيني. كتدخل في النطاق ديال الكاتيجوري سي و دي. بالنسبه للناس اللي تيفهموا مثلا عندهم لاسيورونس، عندهم دي ديبلوم فهاد كوميرسيال ماركتينغ شي حاجه بحال هكا، كتدخل في كاتيجوري بي. المهم ننصحكم تبعوا هادشي اللي كاين في لي سيت وتقراوه باسكو يا با مال دو شوز انتريسونت هنايا. المهم نرجعوا لصلب الموضوع. Immigration, réfugiés et citoyenneté Canada. Voilà. Voyez comment intéresser un candidat au moyen de programme pilote d'immigration. Donc هادو بالنسبة للمشغلين اللي تيبغيو يستقطبوا الناس. هما لي بروغرام. حنا اللي تيهمنا هو هاد الثالث، لو بروغرام دي ترافايور كاليفيي انترميديير. هو اللي قلت لك كتجي فيهم الناس اللي عندهم الصنعة، عندهم النجارة، عنده ديبلوم في النجارة، الناس اللي داروا نجارة الالومنيوم، فروة كليماتيزاسيون. يعني واخا يكون ديبلوم ديال التكوين المهني راه كيتقبل في هاد. فوالا هنا عندك الشروط، كريتير دادميسيون دي ترافايور hautement qualifiés بروغرام بيلوت ديميغراسيون او كندا اتلانتيك. هادو هما الشروط. وهنايا كاينين 3 ديال الاختيارات. هنايا الا بغيتي تعرف راسك واش كينطبقوا عليك داك الشروط، كتكليكي هنايا باش تعرف ديتيرميني سي فوز ات ادميسيبل، اوبتينير اون اوفر دومبلوا، يعني كيفاش كدير طلب العمل، وبريزونتي اون دوموند. المهم هادو عقلوا عليهم مزيان الناس. بالنسبه للناس هاد المساله كتطلب ضروري الناس يكونوا ديجا خدموا، داروا واحد الخدمه في شي شركه وعندهم لا بروف بانهم خدموا كانوا كيتوشيو ان صالير. خصو ضروري تكون عندك واحد شويه ديال ليكسبيريونس. خصها تكون مينيموم خدمتي 1560 ساعه في 3 سنين الاخرانيه، يعني ليكيفالون ديال 30 ساعه في السيمانه. بالنسبه حنا اللي عايشين في المغرب راه تنخدموا مينيموم بين 8 و 9 سوايع، يعني فاسيلمون نقدروا نوصلوا لهذا الرقم هذا في اقل من سنه. وهنايا فوالا هنا فهاد جونغ دو بروغرام، يعني سو ترافاي دوا يتر سو جونغ دو بروغرام دو كومبيتونس. هنا فين كتعرفوا لي كومبيتونس اللي عندكم وفي اين كاتيجوري كتحطوها، ا و بي وكاين سي و دي، كاينين بزاف. ولي زيتود ما يكونش زعما عندك شي نيفو عالي فهمتيني ولا شي حاجه. وكتكري ضروري خصك تكري كونط في هاد لو سيت فهمتيني. كاين دي تيست لانغويستيك يمكن لك دير دي تيست بليزيور تروك. مي باش نريزومي كاينين الشروط، مي الشروط قليله. يعني كيطلبوا لك واحد ان ديبلوم يكون عندك مثلا عندك 1500، قلنا 1560 ساعه المينيموم ديال العمل، ويكون عندك ديبلوم ديال اللغه، داك تي او اف ولا تي سي اف كندا اللي هضرنا عليهم قبيل. وان شاء الله يكون الخير. تبعوا داكشي هادشي اللي كاين في هاد السيت، واي حاجه ما فهمتوهاش ان شاء الله خليو لي ديسكريبسيون. نتمنى حظ للجميع ان شاء الله.